السلام عليكم جماعة الخير، نقدم تعازينا لأهالي الشهداء اللي حصلت بمحافظة السويداء. أول شيء نحن لا نسمح بأي طائفة معينة إنه تكون في تخريب سوريا الجديدة، لا نسمح لأي طائفة خرجت عن قانون سوريا الجديدة. هاي سوريا لكل السوريين، لكل الطوائف، غير بعيدا عن الطوائف. الشكل الطائفي عم يتم استخدامه بعض الأشخاص إنه تحريض طائفي للناس، وعم يكون في حصيلة شهداء وحصيلة جرع أيضا، تخريب منازل، تخريب للناس. هذا الشيء والله العظيم لا يوصف، خرج عن القانون، وبإذن الله عم يتم محاسبته وملاحقة هاي الأمور. أيضا كمائن محكمة في حق وزارة الدفاع، وأيضا شهداء بالعشرات. الله يرحم الشهداء ويرحم كل شيء من مات في سبيل الله. يا جماعة الخير والله العظيم شيء لا يوصف، خرج عن القانون. نحن عم نسعى انه هاي الدولة او محافظة السويداء ترجع تنضم لسوريا وتكون وحدة، وهذا الشعب وشعبها ايضا في ناس منه هيك ومنه هيك، ما عم بيعملوا انه تكون، ما عم بيحكوا واسطة خير لهذا الشعب. والله تعبنا كثير، وان شاء الله بيتم السيطرة من وزارة الدفاع. الله يحمي الجيش السوري، الله يحمي كل شخص عم يقدم لهاي البلد. تحياتنا للجميع ولكل شخص عم يشاهد فيديو، الكل يحط like ومتابعة، وحياكم الله جميعا. تحياتنا للجميع.